الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. أيها المشاهد الكريم، سلام الله عليك ورحمته وبركاته، وبعد. فنحن في هذا البلد المبارك، جمهورية باكستان الإسلامية، لاحظنا أن الكثير منهم لا يعرفون الفرق بين الجامع الأزهر الشريف وجامعة الأزهر الشريف، وكذلك كيف يلتحق بجامعة الأزهر. ولذلك نخصص هذه الحلقات إن شاء الله تعالى لشرح معالم عن الأزهر الشريف في هذا الفيديو، ونفصل في فيديوهات أخرى عن جامعة الأزهر وكيفية الالتحاق بجامعة الأزهر الشريف. وهذه الحلقة نخصصها للحديث عن الجامع الأزهر الشريف حول المحاور الآتية: أولا، تأسيس الجامع الأزهر الشريف; ثانيا، عمارة الجامع الأزهر الشريف; ثالثا، الأزهر الشريف عبر العصور. أما من حيث تأسيس الجامع الأزهر الشريف فيرجع إلى القرن الرابع الهجري، فقد أسسه الفاطميون في عام 359 هجرية الموافق 970 ميلادية، واستغرق بناء الجامع الأزهر 3 أعوام، حيث افتتح في الجمعة الأولى من شهر رمضان في عام 361 هجرية 972 ميلادية. مر الأزهر الشريف بتسميات متعددة، فلم يطلق عليه منذ البداية الأزهر، فعندما أسس جوهر القائد عاصمة للفاطميين في مصر أطلق عليها اسم المنصورية، تيمنا بعاصمة الفاطميين في تونس كان اسمها المنصورية. ولكن في ذلك الوقت كان يطلق على الجامع الأزهر الذي سمي هكذا فيما بعد جامع المنصورية. ولكن عندما جاء الخليفة الفاطمي المعز لدين الله ورأى روعة بناء هذه المدينة، قال: هذه القاهرة التي تقهر الأعداء، فسماها القاهرة. ومنذ ذلك الوقت سميت تلك المدينة القاهرة، وسمي الجامع الذي أسس فيها ليكون مقرا لخطب الخليفة وكذلك صلاة الجمعة، وهو المسجد الرسمي، سمي بجامع القاهرة. أما تسميته بالجامع الأزهر فقد جاءت مؤخرا، وتحديدا في عام 365 فقد أطلق الخليفة المعز عليه اسم الأزهر عندما بدأت الحلقات العلمية، لأن الأزهر منذ إنشائه أعد ليكون معهدا علميا لنشر مذهب الفاطميين، ومن ثم أطلقوا عليه اسم الأزهر لسببين: السبب الأول أنهم كانوا يحاولون أن يرسخوا في أذهان الناس أنهم من نسل آل البيت، ومن ثم كان الأزهر مشتق من لقب السيدة فاطمة الزهراء بنت النبي محمد صلى الله عليه وسلم. والأمر الثاني، الأزهر معناه المشرق، يعني معناه أنه يشع بنوره على أنحاء الدنيا. ومنذ نهاية عصر الخليفة المعز لدين الله الفاطمي أو بداية عصر العزيز بالله أطلق على هذا المسجد الجامع الأزهر، ومنذ ذلك الوقت وحتى هذا الوقت الذي نعيشه يسمى بالجامع الأزهر الشريف. وقبل أن ندخل في تفاصيل أخرى عن إنشاء هذا الجامع والحلقات العلمية، نأخذ المشاهد الكريم في جولة حول عمارة هذا الجامع المبارك. فنبدأ من حيث المكان الذي من أجله تنشأ المساجد، وهو قاعة الصلاة الذي يدخل في داخل الجامع الأزهر الشريف، وخصوصا مكان الصلاة يجد هناك مكانا منخفضا. هذا المكان المنخفض هو الأصل الذي بناه الفاطميون في عام 361 هجرية. ثم بعد ذلك المكان المرتفع، عندما يصعد المصلي 3 درجات يجد هناك قاعة كبرى أكبر من القاعة الأولى. هذه هي الإضافة التي أضيفت في العصر العثماني على يد الأمير عبد الرحمن كدخدة في عام 1749. إذا تركنا قاعة الصلاة وخرجنا إلى فناء المسجد أو إلى صحن المسجد، نجد أنه فناء كبيرا أسس على طراز المساجد الأفريقية، فقد استعاره الفاطميون عندما جاءوا وأسسوا هذا المسجد المبارك. فإذا ما يممنا وجوهنا نحو الباب الرئيسي للجامع الأزهر، وهو الذي
عرف فيما بعد بباب المزينين. على يمين الداخل من هذا الباب نجد هناك المدرسة الطيبرسية، وهذه المدرسة أسست في العصر المملوكي في عام 709 هجرية 1309 من الميلاد. وعلى يسار الداخل من هذا الباب الرئيسي نجد هناك مدرسة أخرى هي المدرسة الأقبغاوية، بناها الأمير أقبوعة عبد الواحد في عام 741 من الهجرة 1340 من الميلاد. ثم هناك في الزاوية الغربية نجد المدرسة الجوهرية التي بناها جوهر القنقبائي في عام 844 من الهجرة 1440 من الميلاد. إذا نحن نظرنا أعلى هذه المدارس نجد مآذن الأزهر الشريف الثلاث المشهورة الشامخة التاريخية التي تعبر عن شموخ هذا المكان وعن أنه منارة العلم في الأزهر في مصر بل في العالم كله. فعلى سبيل المثال نبدأ بالمئذنة الأولى، وهي المئذنة أقبوعة عبد الواحد المؤسسة في جوار مدرسة الأقبغاوية. وهذه المدرسة كما ذكرنا أنشئت في عام 740 من الهجرة، وكذلك هذه المئذنة، لكنها مئذنة بسيطة من شرفتين فقط لا غير. ثم ننتقل إلى المئذنة الثانية، وهي مئذنة الأمير الأشرف قايتباي، السلطان الأشرف قايتباي، التي أسسها في عام 891 من الهجرة. وهذه المئذنة تسمى المئذنة الرشيقة. حقيقة هي تشتمل على فن عال من العمارة ومن الهندسة، تتكون من 3 شرفات. ونقش في داخل هذه المئذنة ألقاب السلطان الأشرف قايتباي، ونظرا لروعة هذه المئذنة أطلق عليها المئذنة الرشيقة. ثم نأتي إلى المئذنة الثالثة للأزهر الشريف، وهي مئذنة السلطان الغوري. طبعا هي مئذنة شهيرة جدا متفردة من نوعها جدا جدا. لماذا؟ لأنها ذات رأسين، المئذنة الوحيدة في الأزهر بل تكاد تكون في أنحاء الآثار الإسلامية المتفردة برأسين، هي مئذنة السلطان الغوري التي أسسها في سنة 915 من الهجرة. ثم بعد ذلك إذا نحن ولينا وجوهنا يمين صحن المسجد نجد هناك الأروقة. الأروقة هذه هي التي أسست لتكون سكنى للطلاب، ومن خلال أسماء هذه الأروقة مثلا رواق الشوام ورواق المغاربة ورواق الجويين ورواق الأتراك، نعرف أن هذا المسجد المبارك كان يأتيه الطلاب من أنحاء الدنيا. فهذه الأروقة تعبر عن مجيء الطلاب إلى هذه المنارة لتلقي العلم من أنحاء العالم الإسلامي. بالإضافة إلى هذا هناك عمارة أخرى أضيفت في عصر الدولة العثمانية، وخصوصا على يد الأمير عبد الرحمن كدخدة، فأضاف للأزهر الشريف هناك 3 أبواب. الباب الأول هو باب المزينين، وهو الباب الرئيسي الآن للجامع الأزهر، وسمي باب المزينين لأن الطلاب كانوا يخرجون من هذا الباب لحلق شعر رؤوسهم أمامه، فأطلق عليه باب المزينين. ثم أضاف بابا ثانيا أطلق عليه باب الصعايدة، وهذا الباب خصص لدخول طلاب الصعايدة الذين يأتون من صعيد مصر. وهناك الباب الثالث وهو باب الشربة، وهذا الاسم يعني اسم على مسمى، فهذا الباب الذي كان يدخل منه الطلاب لتناول الطعام، وخصوصا طعام الشربة، وهو عبارة عن حساء من الأرز كان يقدم غالبا لطلاب العلم. هذه جولة سريعة بالمشاهد الكريم حول عمارة الجامع الأزهر، والآن ننتقل إلى الحديث عن الأزهر الشريف عبر العصور. بعد سقوط الدولة الفاطمية على يد الأيوبيين ومجيء صلاح الدين الأيوبي رحمه الله تعالى،
أغلق الجامع الأزهر لأنه كان ينشر مذهبا مخالفا لمذهب الخلافة العباسية آنذاك، وهو المذهب السني، واستعاض عنه بمجموعة من المدارس التي بنيت في القاهرة وفي العواصم المصرية. ثم بعد ذلك في العصر المملوكي فتح الأزهر الشريف مرة أخرى في عهد السلطان الظاهر بيبرس البندقداري، وتحديدا في عام 1266 هجرية، وبدأ فيه الحلقات العلمية والدروس العلمية كما كانت من قبل. ننتقل سريعا إلى الجانب الإداري والتعليمي في داخل الجامع الأزهر آنذاك. فمن حيث الجانب الإداري، منذ إنشاء الأزهر الشريف وافتتاحه في عام 361 هجرية 972 ميلادية، كان يتم اختيار أحد علماء الأزهر، وكان المنصب الذي خصص له اسمه ناظر الأزهر. وهذا الناظر هو المسؤول عن علماء الأزهر وعن شؤون الأزهر وعن الحلقات العلمية التي كانت تعقد في الأزهر. وظل هذا المنصب الإداري ناظر الأزهر من عام 361 هجرية الموافق 972 وحتى عام 1679. في التاريخ الأخير استبدل منصب ناظر الأزهر بمنصب جديد وهو شيخ الأزهر. منصب شيخ الأزهر هذا بدأ في عام 1679 وحتى الآن الذي يتولى شيخ الأزهر الشريف، وهي مكانة عالية في العالم الإسلامي. وشيخ الأزهر هو أيضا المنوط به الإشراف على علماء الأزهر وشؤون الأزهر وعلى هيئات الأزهر المتعددة التي سنتحدث عنها فيما بعد. منذ إنشاء هذا المنصب، منصب شيخ الأزهر، في عام 1679 وحتى الآن تعاقب على مشيخة الأزهر الشريف 44 عالما من علماء الأزهر الشريف. كان أول من تولى هذا المنصب منصب شيخ الأزهر الشيخ محمد الخراشي، وظل هذا المنصب يتعاقب عليه علماء الأزهر، وحتى الآن يتولى شيخ الأزهر فضيلة الإمام الأكبر الأستاذ الدكتور أحمد الطيب حفظه الله تعالى. وفي بداية القرن العشرين وتحديدا في عام 1911 أنشئت هيئة كبار العلماء. وهيئة كبار العلماء كانت تتكون من شيوخ المذاهب الأربعة، وكان يختار من بينهم شيخ الأزهر الشريف. ثم بعد ذلك في عام 1961 أصدر قانون تطوير الأزهر المعروف بقانون 103. وهذا القانون حقيقة يعني كان طفرة في الإصلاح الإداري في الأزهر الشريف، حيث أنشئ مجمع البحوث الإسلامية، وكان يتكون من 50 عضوا، يتم اختيار شيخ الأزهر الشريف من بينهم بالانتخاب، ويتم التصديق عليه من قبل رئيس الدولة. هذا باختصار جولة سريعة حول تأسيس الجامع الأزهر الشريف وحول عمارته وعن تطوره عبر العصور. أما عن نظام الدراسة في داخل الأزهر الشريف وكذلك أنواع العلوم والشهادات التي تمنح من جامعة الأزهر في مختلف التخصصات، فهذا يكون في فيديو لاحق إن شاء الله تعالى، فانتظرونا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.